الذكاء الاصطناعي كيفاش غادي يبدل حياتنا نهاريا؟ العالم كيتبدل بسرعة بسبب الذكاء الاصطناعي، التكنولوجيا اللي ولات كتتحكم فكل جانب من حياتنا اليومية. من الطب والتعليم حتى الاقتصاد والنقل، الذكاء الاصطناعي كيدخل بقوة باش يسهل الحياة ديال الإنسان. ولكن واش فعلا غادي يكون في صالحنا؟ ولا غادي يولي خطر على المستقبل ديال البشرية؟ دبوس فهاد الفيديو غادي نكتشفو كيفاش الذكاء الاصطناعي كيتعلم ويتطور، المجالات اللي دخل فيها بقوة، الفرص اللي كيعطيها للبشر، والمخاطر اللي ممكن يسببها في المستقبل. لعبة نشان فيديو علمي مفيد ومشوق غادي يخليك تفهم المستقبل اللي جاي وشنو خاصنا نجدول من اليوم. شباك الذكاء الاصطناعي، شباك تكنولوجيا، شباك علوم، شباك مستقبل، شباك روبوت، شباك ذكاء اصطناعي، شباك العلم.